بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، bonjour bonjour. اليوم جينا نديرو هكذا une petite astuce pour coton-tige et le coton pour que le maintenir propre, pour maintenir propre ما يتخبروناش et puis ça fait joli pour décorer la salle de bain. ما عليكم الا تتبعوا la vidéo, c'est des trucs très simples et qu'on trouve dans toutes les maisons. Voilà، وليت معكم باش نوريكم كيف درت انا هذوك les bocaux، هذوك البلارات. عندي هذا الكبير ها الخطة تاعو، وهذا الصغير ها الخطة تاعو، وعندي هاد les deux boules هادو. عندي هاد الكبير نديرها لهادي وهادي نديرها لهادي، وانتم ديروا اللي عندكم. وعندنا bien sûr la peinture blanche. D'abord نبداو نلصقوا هادوك les boules. بسم الله، نلصقوا les boules تاعنا الساعة هنا هك. نعاودها parce que ما جاتش مليحة. Voilà، بعد ما لصقناهم دركا نصبغوهم. بسم الله. La couleur اللي تحبوا نتوما، بيضاء، rose، bleu، grise. Voilà، صبغوهم هكذا في la couleur قلنا اللي تحبوا. من بعد كي يشيحوا عقبوا لهم ال vernis، parce que كون تخليوهم هكذا كي à force de تحلو تقفلو تحلو تقفلو تبغى طير، بصح كي يعود le vernis va protéger. كي يشيحوا ونعقب لهم ال vernis نرجع معكم ان شاء الله. Voilà، رجعت معكم بعد ما درنا صبغنا هذوك les couvercles. Voilà، زدت لهم نورات هكذا. واش عندكم de toute façon؟ عندنا هاد les cotons-tiges كي نشريهم في les boîtes هادو، خليهم يسيحوا لنا tout le temps، ولا القطن تاني. جبت انا نديرو ال coton-tige نحطوه، يعني هاد الفكرة بسيطة، يعني ما تتطلبش حاجة كبيرة ولا، بصح واش هو ça fait propre. نحط les cotons-tiges تاعي كامل نرجع. Voilà، la boîte خليوها de côté، on sait jamais بالك شنو نديرو بيها كاش نهار. Voilà، دوك نرجعو للقطن تاعنا هاديك. نرجعو للقطن. ال sachet تحبوا تفرغوه الكل، تحبوا تخليوه ال moitié ولا، المهم نفرغ انا le coton تاعي ونرجع. Voilà، c'est propre، ما تدخلهم la poussière لا vous serez encombrés. كي تجبدو un coton-tige تحلو juste le bocal تجبدوه، ماش كيما في البواطه. دوك نعطيكم كي تجبدو يسيحو، des fois تجبد واحد الاخر يسيح لكم، يسيحو قايلو الدراري يلعبوا يسيحوهم. المهم dans ces conditions هكذا c'est propre. En plus ça décore la salle de bain. نتوما ديروا هاد les couvercles حسب la couleur que تحبوا، تحبوا rose، تحبوا bleu، تحبوا blanc، تحبوا gris. المهم moi j'ai fait du blanc et j'ai fait du rose avec et des petites fleurs roses. Bon، حبيت نكمل لكم la panoplie هذيك الاولى. نديرو 3 j'ai après هذا وين j'ai trouvé هذا قلت نكملو. هادو كاينين اللي عندهم كبار وكاين عندي هذا الصغير نعطيه لكم، enfin ندير لكم l'idée. نحكمو tout d'abord on trace un trou هنا في le bas، نديرو فتحه لتحت تراسيوها بال قد ما يخرج راح، parce que راح نحطو هاد les disques تسمى قد ما يخرج le disque تجبدو يخرج. قيسو على le disque وتراسيو. كي عندكم cutter ولا موس ولا حاجة تقصو بيها، حاجة تقدروا تقصو بيها، قصو نحيو هاد le trou. Voilà. Facile, c'est du carton يتقص. عندكم برك على صباعكم. Voilà. اللورة voilà. ننظموه bien bien ومن بعد نصبغوه ابيض. Voilà ولينا باش نكملو مع بعضنا troisième objet. نحينا له دوكا نحطو les disques، حطو قد ما حبيتو. دركا نقفلوه bien sûr. Voilà نجبدو un disque والاخرين. Voilà c'est propre. معنا هذا تاع قلنا تاع les disques. Je les ai placés dans la salle de bain. Ça fait beau, ça fait propre, et c'est pratique. Ma faïence est vieille, elle a au moins 40 ans. ما تضحكوش عليها. Mais ça reste un travail propre وتاع بكري ما يخدعوش، يخدموا sincèrement. J'espère l'idée عجبتكم. مع السلامة، إلى الملتقى إن شاء الله.